الميت أخرجه مسلم. قال النووي فيه الندب إلى ذكر الله تعالى في البيت وأنه لا يخلى من الذكر. وعن جابر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا عشاء. وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان: أدركتم المبيت. وإذا لم يذكر الله عند طعامه قال: أدركتم المبيت والعشاء. أخرجه مسلم. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، ان الشيطان ينفر من البيت الذي تقرا فيه سوره البقره. رواه مسلم. ايها المسلمون، صيام يوم عاشوراء عظيمه عظيمه ومنحه وغنيمه، يوم انجى الله فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه، فصامه موسى عليه السلام شكرا لله تعالى، وصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وامر بصيامه وقال: صيام يوم عاشوراء احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبله. اخرجه مسلم. فلا تحرموا انفسكم فضل الله وعفوه واحسانه، وصوموا عاشوراء ويوما قبله او يوما بعده، ولا تتخذوا عاشوراء مأتما للاحزان والافراح، ولا عيدا لشعائر السرور والافراح، ولا عيدا لشعائر السرور والافراح، واتقوا السنن وحاذروا البدع، فما جرت البدع على اصحابها الا الذل والهوان. وصلوا وسلموا على من انشق على القمر، وصلوا وسلموا على من انشق له القمر وسعت اليه الشجر وسلم عليه الحجر. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد، وارض اللهم عن جميع